عيون المحبين إليها قاصدة ربا واحدا، تحت سماء تنير أبصار الساجدين الذاكرين كوميض الثريا، يتميزون في الأنساب واللغات والأعراق، وتجمعهم أقواس عيون أرواحهم المتعلقة ببهاء شعائر دينهم، توجز طهر عاصمة الإسلام الأولى التي تحب زوارها بدعوة المصطفى حبا جما. كلهم أتوا ولسان حالهم يصدح قائلا: مشتاقون مشتاقون لزيارة الحبيب ولمسجد الحبيب ولمدينة الحبيب. إننا لخالقنا عابدون، ولربنا حامدون، ولعطائه راجون.